ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة. اليوم بسوي لكم فلوج. أبي أسوي شخصية سكن يعني، وبخلي أختي تقيمة، أسوي 5 سكنات. وقبل ما نبدأ حطوا لايك وشير وسبسكرايب واشتركوا بالقناة عشان يوصلكم كل شيء جديد. ويلا نبدأ. هاي يلا نسوي الحين السكن الأول. الحين بسوي السكن الأول. أول شي بروح عند الشعر عشان بدنا الشعور كذا. بروح عند اللون الأبيض، عندي سكن بسويه فبسويه أزمة شعور. وبيكم بحثت أنتم تقيمون السكن الأول والسكن الثاني. طبعا الحين أنا بالسكن الأول. والشعر الحين بحط لا مو بالشعر، بحط شكل إني بدوس. اوكي الحين بروح بختار لبس. لا انا بختار شوفته هذا كلات. وين ذاك بلبس ببالي. انتظر دورة يخرجون نختارها. أول حين أنا بنروح نسوي نمشى. أنا ملاحضه صوت لا مو مختص مشي. ليه ما قد تسوى؟ لكن أنا مرات هادي خلاص راح أختار. الحين راح أسوي شو اسمه الفيس ايموجي اللي راح أحطه بفيجي. خلينا هذا اوكي. والحين الوقت متشحط. اوكي بحط قاعدة ببيض. خلينا نحط الصودا. اوكي يلا شوف اختي كم تقيمة ها 9 من 10. اوكي 9 من 10. طبعا قيمة السكن الأول 9 من 10. الحين السكن الثاني ندرس السكن الثاني. بشيل الأشياء وأجي. والحين جينا السكن الثاني. وبيكم بعد استمراء تقيمون. الفكرة راح نسوي أنا وياها شو اسمه نسوي سكنات انت بتقيمون. يعني الناس اللي بروبلوكس يقيمون قصدها. أو أنت تقيمون قصدها تكتبون. أوكي لا خصص نظام ما عليكم من صوت الرعد إلى النظر كذا كيف صار. اغسل الشعر. والحين بروح اختار لبس. اختار مشي اول شي بعدين اختار لبس. ايش يسوي لما هي واقفة كذا بس. اوكي شكل المشي الاولى يعني هذه اللي انا ابيها شكلها مي ضابطة يعني ما تدري تبيني احطها. فالحين نروح لللبس.
حاطط لبس واو. أنا سبحان الله طالع لبس استغفر الله حلو. في لبس مرة حطيت حلو عجباني. انتي وينه؟ اوكي خلنا نحط ذا. لا مو ذا بس يلا خلنا نحط عادي. حلو يعني. فنروح الحين كذا خلنا هذا سحب. يعني كنت بحطها عشان بس كان شعري أبيض فما كنت أحطيه. الحين بحط ايموجي بحط ذا. اوكي ويلا قيمة. الحين بشيل الشخصية وبتكمل. اوكي طبعا الحين رجعت في السكن. هيك وقت ما تجي تقول وديكم بويا. خلصكم بويا يعني كذا عاد من الشعور. أنا أتعطيكم شعور كامل لو أنا مثلا تيجون أتمتون مثلا أسفاد أحبكم. كذا في حد زي كذا. لا مو حلو كذا. عاد بس شعرين. لا أعوذ بالله. خلاص خليني أغير قطعة الشعر. خليني خلاص أحطه هذا وش حطيته ما أدري إيش أحط. خلينا نحط الأشكال. بسوي دمج الشعر وش عشان ما يطول كثير. أوكي اخترت ذا الدمج أصفر. كيف رايكم؟ الحين نروح عند اللبس. اوكي اخترته. نروح عند الفلاش. اوكي اخترت ذي المشية والحين بس. بختار الايموجي برجعلكم. وطبعا اخترت ذا اللي هو الأول واحد. عليكم أنا مستفيدات لأن أول مرة أصور لكم فيديو. فإن شاء الله تشوفون القادم يعني أحسن وما يكون متعودين عليكم. بس ادعمونا عشان يعني نكمل وما نتوترون لكم. إذا تصورنا يعني راح نسوي لكم قصص إحنا أضربكم. إيه أوكي خلصنا. يلا أختي تدخلين. الشعر والحين بروح للبس بتاعكم. طبعا اختي اللي تسألون كم شو اسمها رفيف. الحين نروح عند كذا بختار رفيف وجهكم. اوكي اخترت يلا رفيف كنت قيمة.
وش اللي موجود؟ اللبس الشهر ما نلبسه مع بعض. أحس إن اللبس يبقى مع طقم أسود. شلون يعني؟ لا بطلع لبس أسود. الحين نروح للسكن الخامس والأخير. اوكي الحين كنا خمس أخير الحمد لله. أروح وين؟ اختار شهر وجهك. اوكي طبعا اخترت شهر أشقر وبوي، يعني ممكن أدي بوي. الحين بختار اوكي ذي حلو. الحين باخذ اللبس. الحين نروح عند الفيس. اوكي اخترت هذا. لكن قليل. اوكي وخلصنا. اوكي خلصنا. قبل نهاية الفيديو لا تنسون تحطون اللايك والشير